لما يكون البنجان. حط لايك واشتراك كتير، ربنا فيك وفيا يا جدع. لايك والاشتراك ببلاش ببلاش، يعني انت لو حطيت لايك واشتراك جوك مش هيشكر لك يا جدع. نبدأ جيم جديد يا شباب. قاتل يا بنتي اسكتي يا بنتي، يا بنتي اسكتي والنبي انت بتتكلمش غير لما اجي اصور. كام؟ المهم يا جدعان انا داخل جدا متفائل ان شاء الله ان انا اخد بويا ب 70 كيلو كده. هذا الجيم كله لحد دلوقتي 40. مش اشكال، مش برضه مش اشكال، كله مش اشكال، مفيش حاجه فيها اشكال. المهم يا جدعان ده كنت مصور انا والواد اللي اسمه حاجه ده. المهم هو يعني المهم يعني ان احنا صورنا الفيديو. عارف جاب التألق ونزل جواد على شوت بربر، جاب 2 وانا الحمد لله جبت 1. لقيت كنا بنلعب ديو سكواد، لقيت التيم بتاعه داخل عليا فلقني جابني نصين. لكن الشيخ طه بقى قاعد كده بيشحن تليفون ولا همه اي حاجه. المهم يا جدعان قلت بقى فشلنا الفيديو عشان الشيخ طه ما كانش بيلعب، فقلنا بقى بلعب جيم لوحدي كده وتبقى ننزلها على القناه. بسم الله الرحمن الرحيم، بس يا رب ما يتفقش. بس زي الجيم اللي فات اللي انا صورته ده طلع عليا وقت كده هو تلاوي. الواد ده بيعمل بحط التلجة بيضربني من وراها، احط التلجة يلفلي. بس يعني لو دوت غزو فري فاير غزوها بقت فري فاير، المفروض ما يبقاش اسمها جريمة فري فاير، تلاوات فري فاير. مفيش حاجة اشكال، يعني مش عايزة تكون مفيش حاجة تستاهل تبدأ، يعني مفيش حاجة تستاهل تبدأ. هتتضايق، مفيش حد هيحس بيك خالص. كمان انا بنصح الكليات وبنصح لنفسي مش اشكال برضه، انا زهقت من الجمل مش اشكال دي. يقوم بيه انا سمعت كلام الحاج فرتكه وجبت اليوم بيه اللي هو بتاع الديناصور ده اللي هو اخر واحد. ما احنا بقى مش حاجة، بس انا عارفين انا شايف واحد. انا بيستهيألي ولا ايه؟ حاسس ان انا جالي هلوسة يا جدعان. يا جدعان يا جدعان في حد بيضرب وانا مش شايف، في حد بيضرب وانا مش شايف. وانت يا جدعان احنا حتى لو شغلنا يعني في اي فيديو هنعمل المحتوى ده مش قصدنا احنا نشتغل، احنا قصدنا ان احنا هنضحك ولا بيبقى في نيتنا اي حاجة، احنا قصدنا ان احنا هنضحك. فما يجيش واحد دوت حنكشاك دوت تطلع لنا عايز يزاولنا يعني، ويجي يكتب لنا مش عارف شفتوا يا جدعان حتى الاحتراف دي قاعد 5 ساعات ولا حاجة كده. انا شايف واحد عملنا، ما انا شايف واحد اهو بيضرب فيا دوت. عارف اللي هو يلفلي ابن كلاوات مالهمش لف من اهو. لو ابن ايه ده؟ هنا سوف اسكت قليلا، هنا سوف اسكت قليلا. يلا يا جدعان جيم كمان ولا اقوم اعمل لي اندومي ولا لا؟ جيم كمان